علاوي، جيب لي الموبايل مالتي بالشحن. صار بابا. ام علاوي، ام علاوي. ها ابو علاوي، تريد تطلع؟ اي نعم، اريد اطلع للشغل، شجيب من اجي؟ جيب وياك فاصوليا ومعجون وطماطة وزيت، لا تنسى. ها، قبل ما انسى، جيب وياك حفاظة الحمادة اهم شي، وهم نجيب فواكه، ما باقي شي بالثلاجة. ماشي اجيب، عود دزلي رسالة واكتبهن، لان ذاكرتي جيجا وحدة وضاربة فيروس، وانت هسه اللي قلتي لي اياه 32 جيجا، قصدي 32 علاقة، عود اكتبيه ودزلي لان انسى. بابا، جيب لي وياك كلاشينكوف ومسدس. شلون اضرب على حلقك؟ فردنا وتقول لي جيب لي قاذفة. اي بابا، اذا اكو جيب. استغفر الله، انا ليش تعقلت وتزوجت ما ادري. ها ابو علاوي، نسيت اقول لك، جيب وياك خبز 15 قرصة. الله لو خالقني راس مال شاحنة مو احسن من هاي العيشة. لله يا محسنين، من مال الله حسنة قليلة تدفع بلاء هواي. تعال يا ولد، هاي الشلغم الزوين. تعال يا ولد، در من الصدر هاي. تعال يا ولد، حمي صدرك ب500 دينار. السلام عليكم. وعليكم السلام. حج نعمة، رحمة لجدك السابع اللي استشهد من البرد، خليلي ماعون وكثر الملح. مو تدلل أبو علوش، من عيني لك. تعال يا ولد، هاي الدر من الصدر، تعال يا ولد. اي، عاشت ايدك حج نعمة، عندك شاي مو؟ اي، مو تدلل، من راس القوري خليلك. اقول لك حج نعمة، شنو هذا؟ هذا شي يسوي هنا بهالبريد قاعد وما حد ينطيله فلوس؟ أبو علوش، عوف الفلوس، ياهو اللي يجي يكفخه ويضرب على راسه خطية. هسه انا اروح له اشوف شنو فيلمه. لله يا محسنين، من مال الله حسنة قليلة تدفع بلاء هواي. السلام عليكم يا ابا. وعليكم السلام. لله يا محسنين، من مال الله حسنة قليلة تدفع بلاء هواي. انت تكد هنا، ليش يكفخوك ويضربوك؟ والله ما أعرف، مع العلم أنا أدعي لهم وبس. لله يا محسنين، من مال الله حسنة قليلة تدفع بلاء هواي. كافلك اسكت، دوختنا. ليش تضرب اولك؟ وانت ياهو مالتك، اخوه، ابوه؟ تعال خويا، انا اقعد بمكانك وانت راقبني زين. اليوم انا قدي بمكانك، هو انت باليوم ما تشتغل لك 1000 دينار، انا انطيك، بس كون تراقبني زين حتى تتعلم المهنة من عمك خلاف الملقب ابو علوش. ماشي أستاذي. ايه، هم زين قعدت هنا، ما كان عندي وهسه اروح للشغل. تعال تعال، شنو هاي؟ فلوس. انت من كل عقلك هاي فلوس؟ هاي لو تنطيه بحي التنك يقطعون راسك بسكين مال الموز. هاي يصير، روح الله ينطي مرادك. تعال تعال. وياي؟ اي نعم وياك. شو دنك دنك؟ شنو انا هنا؟ ليش قاعد؟ مقدي غير. عجل ليش ما تنطي فلوس ها؟ بعد منا وغات من تشوف مقدم ينطي فلوس زين؟ صار أستاذ. شنو ما تدعي لي؟ شنو هاي ها؟ شنو هاي؟ فلوس غير، 250 دينار. وتريد مني دعاء على 250 مالتك المشقق؟ واللي منا ولي، ما اريد اشوف خلقتك. عيني لا تصير عصبي، هاك هاي. ايه هاي يصير، الله ينطي مرادك، واللي روح خلص فلوسك. هاي هاي، والله مقاضي اخر زمن. روح منا لا اقوم لك. شلون تقدر تضربهم؟ انت ايش جاي تسوي وتاخذ من عندهم الفلوس؟ هاي الشعب ما يجيب بالعيني وغاتي. ولله يا محسنين لازم تصير حوك ويصير عندك كلمة. هسه انت تعلمت الشغل ماشي مو؟ اي تعلمت استاذي. لا تقبط قدام المحل، ما دام تعلمت تروح بغير مكان تقدم. بعدك واقف قلتلك لا تقبط قدام المحل، اقوم ابتلي بيك. اني بعد اشتغل هنا، اشوف لك مكان ثاني. ها شلون يعني؟ وعلمتك سر المهنة واللي منه، ترى اقوم لك اني بعد اشتغل هنا، اشوف لك مكان ثاني. يلا اختفي يلا.